ابو زينب. عين حبيبي. هاي الصبه مالتك احترافية. هذا خبره 30 سنة بالصف، مو تقول يوم يومين، فبدون ما اشوف يعني. احكي لنا عن المرق، كم نوع عندنا؟ المرق عندنا ثمان انواع. عندنا هذا احنا توالي تو يعني هسه على التوالي يعني. هذا الباقله، عندنا طرشانه، عندنا الاسود، عندنا اليابسة، عندنا الشجر. الشجر هذا يعني اكثر الشعب العراقي ما يحبه، اغلبيته يعني خلينا نقول. هذا بس واحد من الناس ما احب. اي بس يمشي. والله له طبختها الخاصة يعني ونوعية الشجر. حلو. زيت يعني نوعية الشجر. عندنا هذا بامي، مو بامي، سمسم هذا، شوفه، شوف النعومه مالته بقى عليه. ابو كرزات. عندنا هذا تشيب توالي ظل عندنا، وعندنا قوز يمينه هم توالي ظل عندنا، قيمة كرماويه. عاشت ايدك. ومسبكه على قولة المصريين. وعندنا هذا السبيناغ هم على كسور احنا نسويه. لا 8 صار بس. عندك التشيب اللحم القوزي.